السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. موضوعنا لهذا الفيديو لي غلوسيد، السكريات. غادي نتعرفوا انصامبل اي اون جينيرال على كل ما يخص السكريات، l'origine du mot glucide, la structure des glucides, les types de glucides, l'index glycémique, l'absorption وبزاف الحوايج اخرين. خليكم معنا. Les glucides, c'est la principale source d'énergie de notre alimentation. بطريقة أخرى السكريات كتعتبر المصدر الرئيسي للطاقة من خلال الأغذية اللي كنتناولو. بالإضافة لهذا الشيء السكريات كتعتبر الملجأ والمزود الرئيسي للدماغ ديالنا، بحيث أن كميات غير كافية من السكر تقدر أنها تحدث دي تروبل أو نيفو دي نورون على مستوى الأعصاب، كما أنها تقدر تحدث لا قدر الله وفاة الدماغ ديالنا. D'où vient le mot glucide؟ كيف كنعرفوا بأن السكريات en français كنقولوا لهم les sucres. Donc منين جبنا هاد le mot glucide؟ Tout simplement le mot glucide عنده origine grecque، بحيث أن en grec كيقولوا السكريات glucose. من هاد الكلمة هادي glucose جات le mot glucide، واللي كتعني en grec un goût très doux, bon et agréable، وهادشي اللي كيفسر المذاق ديال les glucides ou bien ديال السكريات. Les glucides sont appelés les hydrates de carbone. Et tout simplement كيتكونوا من الكربون، l'hydrogène et l'oxygène. Généralement la structure des glucides كيكون فيها l'ensemble des fonctions alcool OH avec une fonction اللي كتكون soit cétone soit aldéhyde. في لو كان اللي كتكون عندنا une fonction aldéhyde عندنا l'exemple du glucose. Et في لو كان اللي كتكون عندنا une fonction cétone عندنا le cas de fructose. Concernant les types de glucides, on a deux types de glucides. On a les sucres simples et les sucres complexes. Les sucres simples, ce sont des sucres qui sont rapidement utilisés par l'organisme, يعني الجسم ديالنا كيستعملهم facilement, ainsi que إلا كان عندنا مثلا cas d'urgence وكان الجسم ديالنا محتاج السكر كيلجأ ليهم وكيديغراديهم باش يستمد منهم الطاقة. في هذا القسم هذا كنلقاو لي مونوساكاريد et les disaccharides. Pour les monosaccharides واللي كيتكونوا من un seul ose كنلقاو comme exemple le glucose اللي كيكون في الميل, le fructose اللي كيكون في les fruits et le galactose اللي كيكون في le lait. Et pour les disaccharides, c'est l'association entre deux molécules d'ose où les كنلقاو فيها par exemple le saccharose, c'est le glucose plus le fructose. Et par exemple كنلقاو le sucre de table. عندنا aussi le maltose, c'est l'association entre deux molécules de glucose où les كنلقاو في la bière. Aussi عندنا le lactose qui est le galactose plus le glucose où les كيكون في les produits laitiers. Pour les sucres complexes ou bien les glucides complexes, ce sont des sucres qui يتميزوا بلا présence des liaisons oxidiques اللي كتربط ما بين les molécules de sucre simple. Ça veut dire c'est l'association des sucres simples. هاد النوع هذا من les sucres كيحتاج وقت طويل باش انه يديغرادا، يعني ils sont assimilés plus lentement par rapport au sucre simple. في هذا النوع هذا كنلقاو المثال ديال لاميدون اللي عنده اصل نباتي واللي كنلقاوه سوا في لا بوم دو تير في لي سيريال او بيان في لو بان. وسي عندنا المثال ديال الجليكوجين واللي عنده اصل حيواني واللي كنقدروا نلقاوه في لو فوا. شنو هي الاندكس غليسيميك؟ Alors l'index glycémique هو عبارة على بارامتر أو مؤشر اللي كيعطينا لا كاباسيتي دو شاك أليمون، يعني القدرة ديال كل غذاء أو أي حاجة كنتناولوها على أنها ترفع لنا السكر في الدم. في الأصل كانوا كيقولوا لي غلوسيد سامبل هما سو سون دي سكر رابيد، بحكم أنهم ما كيحتاجوش وقت طويل باش يديغراداو وأنهم دغيا كيرفعوا لنا نسبة السكر في الدم، عكس لي غلوسيد كومبلكس اللي كيحتاجوا مجهود انسي واحد الوقت اللي طويل بزاف باش أنهم يرفعوا لنا السكر في الدم. ولكن في الأصل لقاو أن هناك عوامل أخرى اللي كتأثر على الاندكس غليسيميك. أول حاجة لا بريزونس دي ليبيد، يعني لا بريزونس دي ليبيد دون ان روبا ميكست. إلا كلينا شي وجبة اللي فيها السكريات والدهنيات أو ميم طون كيهبط لنا لو بوفوار غليسيميون دي غلوسيد، يعني القدرة ديال هادوك السكريات باش أنهم يرفعوا لنا السكر في الدم كتهبط. ثاني حاجة لا بريزونس دي فيبر أليمونتير، بحيث أن لي فيبر أليمونتير كيهبطوا لينا لاكتيفيتي دي زنزيم ديجيستيف اللي هادوك الأنزيمات اللي غادي ديغراديو لينا السكريات اللي تناولنا، وكم سا غادي يهبطوا لينا لاندكس غليسيميك ديال لي غلوسيد اللي تناولنا.
ثالث حاجه لو تريتمون تيرميك دي زاليمون. اي بيان سور الا خدينا واحد الوجبه اللي غنيه بالسكريات وعرضناها لان تريتمون تيرميك يعني لدرجه الحراره، بيان سور كي هادوك لي ليزون اوزيديك غادي ديغراداو وكم سا غتسهل عليها عمليه الهضم ملي غندخل لو كور ديالنا، الشيء اللي غيخلي لو بوفوار غليسيميون يطلع. وثالث حاجه لا تاي دي زاليمون دون لانتستان. اي بيان سور سي اون ماش بيان، يعني الا كانت لا ماستيكاسيون مزيانه ومدغنا مزيان غادي يوصلوا لي زاليمون او نيفو د لانتستان ديالنا بقطع اللي هي صغيره، وكم سا غادي تكون فاسيلمون ديجيري وغادي يطلع لنا لو بوفوار غليسيميون. alors le parcours du glucide. اول حاجه ملي كنتناولوا لي غلوسيد، اي غلوسيد خديناه كيحاول يترانسفورما سو فورم دي غلوكوز. هاد الجلوكوز هذا كيمشي كيتابسوربا او نيفو د لانتستان غيريل، او كوم سا كيدوز لو سون ديالنا باش كطلع لينا لا غليسيمي. او كلينا واحد لا كونتيتي اللي كبيره بزاف من لي غلوسيد كطلع لينا لا غليسيمي بطريقه انورمال، طريقه غير عاديه، او كوم سا كيجي واحد لو سينيال اللي هو الانسولين، يعني كيتفرز واحد الهرمون اللي سميتو الانسولين. alors l'insuline كيحاول انه هذاك الجلوكوز اللي هو انورمال واللي زايد على العاده كيخبئو سو فورم دي غليكوجين كيستوكيو او نيفو دو فوا اي او نيفو دي موسكل. ملي كنديرو مجهود بدني هاد الجليكوجين كنستعملوه كوم كاربورون انرجيتيك وكنستمدو منه الطاقه اللي لازمنا. وهنا بغيت نزيد واحد الاضافه، غلوكوز غليكي واللي كنسمعوا به بزاف اللي هو الخزان. الناس اللي عندهم لو ديابيت كيعانيو من مشكل الخزان. اشنا هو الخزان؟ نورمالمون لي غلوسيد ملي كيطلعوا لينا في لو كور ديالنا بنسبه غير عاديه كيمشيو كيتلصقوا لينا على ليموغلوبين، كيتسماو لي زيموغلوبين غليكي. هاد لا ليزون هادي اللي كيديروا كتسمى اون ليزون ايريفيرسيبل، يعني اللي ما كتعاودش تحيد مازال. ساشون كو لي زيموغلوبين عندنا حنا في لو كور ديالنا يعني الكريات الحمراء كيتبدلوا شاك 120 شهور، يعني كل 120 نهار هاد لي زيموغلوبين كيحاولوا انهم يتبدلوا. وهذا الشيء اللي كيخلي الناس اللي مرض بالسكر ينصحوهم باش يديروا الحجامه، يعني باش انهم يجددوا داك لو سون ديالهم وباش انهم يلقاو واحد نسبه الخزان اللي هي عاديه، واهم حاجه بعد استشاره الطبيب ديالهم. وحتى لهنا غادي يكون سالا الموضوع ديال لا فيديو ديال اليوم. نتمنى تكونوا خديتوا معايا كلكو انفورماسيون اي ميرسي بور فوتر ايمابل اتونسيون. السلام عليكم.